مرحبا وأهلا وسهلا معكم برك بيبا يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لتتوصلوا بالجديد. إذا في الحلقة السابقة شفنا كيفاش كتوقع لا ريبليكاسيون، وشفنا أيضا كيفاش كتوقع لا ترانسكريبسيون، وقلنا بأن لا ترانسكريبسيون هي فيها تروا ديال لي زيتاب. لا بروميير ايتاب هي أنه كيتفرق لا دي ان باش يخلي لا ار ان بوليميراز أنه يخدم. ملي كيدخل لا ار ان بوليميراز كيجي اوتوماتيكمون، ما كيحتاجش لا مورس، ما كيحتاج والو، كيتفيكس على ار ان بوليميراز على بروميير باز اللي كتبدا فيها لا ترانسكريبسيون، اللي هي لا باز سميناها لا باز ا او جي. هاد ا او جي كيبدا فيها وكتبدا لا ترانسكريبسيون في لو سونس 3 بريم جي 5 بريم، وكتقاد عندي هاد كيتقاد ليا لا ار ان ميساجي. اذا دابا بقى لينا نشوفو في هاد الفيديو هذا، غادي نشوفو الفرق ما بين لا ار ان ميساجي ديال لي بروكاريوت و لا ار ان ام ديال لي زوكاريوت. اذا اول شيء هو l'addition ديال لي ريبونيكليتيد aux deux extrémités de la RNM des eucaryotes. إذا عند لي زوكاريوت، أوكاريوت يعني عند الخلايا حقيقية النواة، أوكاريوت. إذا شفنا لي زوكاريوت، إذا عند لي زوكاريوت أبخي لا ترانسكريبسيون د لا RNM دي زوكاريوت، إذا ملي كتسالي الترانسكريبسيون لا فان ديال الترانسكريبسيون، عندما تنتهي عملية النسخ أو عملية نسخ ال ADN أو عملية إنتاج، عفوا هذه العملية ديال الإنتاج ديال ARN ميساجي، إذا لا ار ان ميساجي أو لا ار ان الرسول، عندما يتم إنتاجه عند لي زوكاريوت il y a l'addition دين guanosine méthylé كتسمى لا كاب ولا كتسمى الشابو sur l'extrémité 5 بريم et دين بولي ا كو sur l'extrémité 3 بريم. غادي تقولوا لي اش كتقول في هذا الشيء؟ اذا غير حلوا معايا دماغكم، الله يرحم لكم الوالدين. عندنا لا ار ان ميساجي، شنو كيدير لا ار ان ميساجي؟ لا ار ان ميساجي شنو هو واحد لا سيكونس ديال لا ار ان، هو سامبل بغان فيه دي سيكونس ا او جي باش كيبدا. اذا هاد لا ار ان ميساجي الا خرج من فين وقعت ليه لا سانتيز، وقعت ليه لا سانتيز في وسط لو نويو، ولا ار ان ميساجي خصو يخرج من لو نويو للسيتوبلازم. الا خرج لا ار ان ميساجي للسيتوبلازم غادي يفتكوه، غادي يشتتوه دوك لي زونزيم اللي كاينين تما. داكشي علاش الخليه مطوره اش كدير؟ بمباشره كيتقاد لا ار ان ميساجي كتسد ليه، كتسدو باش يكون فيكس، باش ما يستطيعوش الانزيمات يديغراديوه حتى كيسالي المهمه ديالو. اذا لا ار ان ميساجي كيحتاج لديماتيغاسيون، كتسمى الماتيراسيون. اذا عند لي زوكاريوت لا ار ان ميساجي ملي كيتصاوب كيمشي كدار ليه الماتيراسيون. هاد الماتيراسيون شنو كيوقع؟ عندنا جوج ديال ليكستريميتي، شرحت لكم في الحصه الفايته بان كان ليكستريميتي 5 بريم فوسفات و 3 بريم او اش. اذا في ليكستريميتي 5 بريم فوسفات اش كيوقع؟ كيجي واحد لو جروب ميثيلي. شفنا واحد الجروب كاين لي باز ا، كاينين لي باز ا اي سي جي. اذا كتجي واحد لا باز ديال الغوانوزين، لا باز جي. هاد لا باز جي ديال الغوانوزين اللي فيها 3 ديال الفوسفاتات فيها واحد الجروب اللي هو ميثيلي سي اش 3. هاد الجروب سي اش 3 اللي كان ديال الغوانوزين كيساهم على لا ستابيليزاسيون ديال لا ار ان. اذا كيتزاد واحد الغوانوزين في 5 بريم، وهاد الغوانوزين كيشكل بحال قلت لكم واحد الطربوش. بحال قلت الطربوش لا ار ان كيكون عنده واحد الطربوش، او كيكون عنده يعني كتسمى لا كواف، كتسمى لا كواف ان فرونسي، كتسمى لا كواف. اذا شنو هي لا كواف؟ لا كواف بكل بساطه هي واحد الغوانوزين ميثيلي، هو داير بحال الشابو الكاب او شابو ولا كتسمى الكواف. اذا هاد الغوانوزين ميثيلي كيلصق في 5 بريم، وفي ليطاب اخرى هو انه كتزاد ليه واحد البولي، واحد الكو الكو هو الذيل بالعربيه الذيل، او لا بالدارجه كنقولوا قزيبه. اذا كتزاد واحد السيكونس نيكليوتيديك بولي ا في الاخر. هادشي اللي كاين الماتيراسيون. الا قال لي سولك شي واحد على الماتيراسيون عند لي زوكاريوت، قول لي اودي لا ار ان ميساجي غير كيتقاد كتزاد ليه واحد الكوانوزين فيها الميثيل سي اش 3 في 5 بريم، وكتزاد ليه واحد الكوت فيها دي نيكليوتيد اي سيكونس نيكليوتيديك في 3 بريم. السلام عليكم، هادشي اللي كاين. نمشيو لحاجه اخرى. غومارك les ARNM transcrits dans la mitochondrie n'ont pas de coiffe. اذا علاش غادي نشوفوا هذا الشيء؟ الميتوكوندري راه بحال لي بروكاريوت. الميتوكوندري شنو هو الميتوكوندري؟ الميتوكوندريات هما عباره عن اسوسياسيون، سيتين اسوسياسيون سامبيوتيك اونتر لي سيلول اوكاريوت. شفنا غادي الا قريتو شويه ديال التاريخ خصكم تقراو هادشي ثقافه عامه. الميتوكوندريات
العلماء فسروا الدخول ديال الميتوكوندريات في وسط الخلية باش كان عندي خلية اللي هي حقيقية النواة. بما ان الميتوكوندريات كيصنعوا الطاقة، دوك الخلايا استغلوا الميتوكوندريات باش ينتجوا لهم الطاقة. اذا الميتوكوندريات هما دي بروكاريوت، ولي بروكاريوت ما عندهمش لاكواف، ما عندهمش لا الكوانوزين. Les ARNM traduits en histone. Les ARNM traduits en histone n'ont pas de poly A. إذا بين هذه les ARN messagers. Les ARN messagers traduits يعني لو قعدت لهم عملية كيتحولوا في الهيستونات. الهيستونات راه شرحتهم لكم، تيكون عندنا 8 ديال الهيستونات، كل هيستون هما دي بروتيين نون با دو بولي A. إذا les ARNM اللي كيعطيونا الهيستونات، لأن شنو هو لا ARNM؟ لي ار ان ام من بعد غادي توقع ليها عمليه الترجمه او لا تراديكسيون باش يعطيني بروتين. هادشي راه غادي نشوفو في الحصه في الحلقه الجايه. اذا لي ار ان ميساجي اللي كيعطيونا الهيستونات ما فيهمش البولي ا. هاد لا ار ان ميساجي من بعد ملي غادي يجي الريبوزوم غادي تفيكسا فيه وغيعطيني تراديكسيون، هذاك لا ار ان ام ما فيهش البولي ا الا كان غادي يعطيني الهيستونات. صافي، الله يجعل البركه. جوج معلومات باينين. إذا نمشيو معلومة أخرى، لا ماتيراسيون بوست ترانسكريبسيونيل دي ار ان ام دو زوكاريوت. كيفاش كتوقع لا ماتيراسيون أو النضج بوست ترانسكريبسيونيل، يعني في وسط ترانسكريبسيون ديال لي ار ان ام دي زوكاريوت. إذا لا ار ان ام سوبي دو لو نوايو اون ماتيراسيون ابخي لا ترانسكريبسيون. إذا في وسط لو نوايو لا ار ان ميساجي كتوقع ليه واحد العملية ديال النضج، لا ماتيراسيون، نضج ماتيراسيون. Il s'agit d'une coupure des introns ou excision et d'un collage des exons او épaissage. دابا غادي تسول، دابا انا هادشي غادي نشرحو لكم وعقلوا عليه. لا ار ان في لا دي ان كان عندي واحد لو بغان ديال لا دي ان هو هذا. اذا هاد لا دي ان ماشي كلشي خدام، كاين عندي شي بارتيات خدامين اللي غادي يعطيوني البروتين كيتسموا لي زيكزون. اذا كان هنا اكزون 1 اكزون 2 اكزون 3 اكزون 4. وكاينين بارتيات لداخل اللي ما كتوقعش، هادوك ما عندهم كيتحيدوا قبل ما توقع، قبل ما لا ار ان كيتسمى برو ار ان، يعني قبل لا ار ان ولا ار ان بريميتيف. داك لا ار ان ام بريميتيف ولا اولي فيه شي زيادات، فيه دي سيغمون زايدين. هادوك لي سيغمون اللي زايدين غادي يتحيدوا، هما اللي عندكم هنا بالاحمر كيتسموا لي زانترون. لي زانترون اذا غادي تحيدوا لي زانترون، غادي يبقاو عندي غير لي زيكزون. اذا كما كتشوفوا لي زيكزون اللي هما بالزرق كيبقاو. فلا ار ان غادي يبقى عندي لا ار ان اللي هو ماتيور. لا ار ان ماتيور، شنو هو لا ار ان ماتيور؟ لا ار ان اللي هو نضج. لا ار ان اللي هو نضج كيبقاو ليا فيه غير لي زيكزون، اكزون 1 اكزون 2 اكزون 3 اكزون 4. وهذا الميكانيزم اش كيتسمى ايبيساج. شنو هو ليبيساج؟ هو هاد لي فراغمون هادو ديال هاد الفراغمون هذا ديال لا ار ان ام اش غيوقع ليه؟ ها هو هذا الفراغمون ديال لا ار ان ام. اذا لا دي ان عندي لا دي ان فيه دي ريجيون اللي هما ترانسكريت، كلشي كيتوقع ليه لا ترانسكريبسيون. وفي هذاك داك لو جي اللي وقعت فيه الترانسكريبسيون كاين فيه دي زيكزون هما اللي غتوقع لهم تراديكسيون. اذا لي زيكزون وسط ما بين كل اكزون كاينين دي زانترون. ملي كنحيدو لي زانترون، هما لي زانترون بالاحمر كيتحيدو كيبقاو فقط لي زيكزون. وهاد لي زيكزون بطبيعه الحال راه في 5 بريم عندي لا كواف لانه محمي، وفي 3 بريم عندي واحد الكو اللي هو بولي ا. هادشي اللي كاين. وهاد الميكانيزم باش كيتحيدو لي زانترون سميتو ليبيساج. ايبيساج. اذا شنو هو ليبيساج؟ L'épissage, c'est un mécanisme qui se déroule à l'intérieur du noyau chez les eucaryotes et il permet d'éliminer les introns. صافي. إذا ها هو داكشي اللي كاين هنا لا ار ان ميساجي سوبي دون لو نوايو اون ماتيراسيون ابخي لا ترانسكريبسيون. Il s'agit d'une coupure des introns، يعني كيتحيدوا لي زانترون، او اكسيزيون كيتسمى اكسيزيون ايبيساج، دان كولاج دي زاكزون ولا كيتسمى ايبيساج. ايبيساج يعني كنحيدوا لي زانترون ملي كيتحيدوا وكيلصقوا لي زاكزون. Ce sont les axons qui seront traduits en protéines au niveau du cytoplasme. عقلوا على هادي الله يرحم لكم الوالدين. لي زانترون هما اللي كتوقع عليهم ترانسكريبسيون. لي زانترون كيتحيدوا لا تراديكسيون، لي زانترون كتوقع عليهم ترانسكريبسيون
ولكن لا تراديكسيون كدار فقط chez les eucaryotes les exones. إذا les exones شنو هو التعريف ديال l'axone؟ L'axone c'est la partie traduite d'un gène. Exone c'est la partie traduite d'un gène. Couplage de la transcription avec la traduction chez les prokaryotes. إذا هذا الكوبلاج هذا ديال لا ترانسكريبسيون افيك لا تراديكسيون. اذا عمليه الترجمه غادي نشوفها في هذا الفيديو هذا، في الفيديو الجاي ان شاء الله.